عادي اي واحد يدرس. ايش باقي هيك؟ انا اعطيتك الفلاش عندك صح؟ ما بعرف، انا ما بعرف. كونه ضيف عندنا يعني، كونه ضيوف عندنا قلت لبسوا الخاتم بس. اللي لبس الخاتم منو؟ تعال. قل. شو بدك فيه؟ ما تخاف. تعرف انه بينأذى؟ ما بعرف انا، ما كنت اعرف. ما تعيد. خلص مش راح اعيد. المرة الثانية. اول شيء مهم ابونا زعل عشان ما لبس مكس الخاتم. بس انت كيف تعرف انه لبس الخاتم؟ كيف عرفت؟ انا كنت وصلت الصف بالسكينة هناك. سكينة؟ ليه؟ ليه؟ خليها معاك. ولد شوي.